ما حدث مؤخراً في محافظة السويداء ليس أزمة محلية، إنه كاشف جيوسياسي بكل ما تعنيه الكلمة، كشف للطبيعة الحقيقية للنظام في دمشق، وكشف آخر للصدام العميق بين مشاريع إقليمية ودولية تتصارع في سوريا. لسنا أمام مجرد مظاهرات أو صراع على النفوذ المحلي، نحن أمام اختبار وجودي، اختبار بين رؤيتين متناقضتين: رؤية الدولة المركزية العقائدية الأحادية، ورؤية لسوريا تعددية متنوعة مدنية. فما الذي يحدث حقاً؟ من يحرك الخيوط؟ وما هي السيناريوهات الحقيقية التي تنتظر بلداً يقف على حافة الهاوية؟ اليوم سنفكك شفرة السويداء لنفهم ما لم يقال. تحولت السويداء ذات الغالبية الدرزية إلى ساحة قتال عنيفة. اندلعت الاشتباكات بين مقاتلين درز ومجموعات من العشائر البدوية، وسرعان ما تدخلت القوات الحكومية التابعة لدمشق. الحصيلة كانت مروعة. بحسب المرصد السوري لحقوق الإنسان، سقط أكثر من 350 قتيلاً في أيام قليلة، ولكن مصادر محلية تتحدث عن أكثر من 700 قتيل، حيث ما زال هناك الكثير من الضحايا لم يتم الكشف عنهم. فالكثيرون وجدوا مقتولين في منازلهم، وما زال أهالي السويداء يمشطون المدينة والقرى بحثاً عن ناجين. الأرقام تشمل مقاتلين من الطرفين ومدنيين، بينهم العشرات ممن تم إعدامهم ميدانياً في مشاهد أعادت إلى الأذهان وحشية تنظيم داعش. الإهانات مثل حلق شوارب الرجال أثارت غضباً عارماً وزادت من تأجيج الصراع. هنا نحن لا نتحدث عن انتهاكات يمكن إصلاحها بلجنة تحقيق، بل عن جوهر المشروع السياسي للسلطة الحالية، مشروع يقوم على إلغاء الآخر ورفض التنوع. لقد تم إنهاء العمل بالقرار الأممي 2254 الذي كان ينص على تشكيل حكومة متنوعة وذات مصداقية. السلطة الحالية لا تريد برلماناً متنوعاً ولا دستوراً تعددياً، إنها تسعى لفرض نموذج سني أحادي شبيهاً بنموذج أفغانستان، وهو ما يدفع الأقليات بل وحتى التيار الديمقراطي داخل المكون السني نفسه إلى رفض هذا المشروع. من المهم أن ندرك أن هذه الهوية المتطرفة لا تمثل جميع العرب والسنة في سوريا، إنها هوية فئة استولت على القرار بالقوة وتحاول فرضها على مجتمع متنوع يرفضها في غالبيته. وهذا هو المحرك الأول والأعمق للصراع. في قلب الأزمة برز الانقسام بين الزعماء الروحيين للطائفة الدرزية المعروفين بشيوخ العقل. الشيخ حكمة الهجري دعا إلى المقاومة ورفض الهدى، معتبراً أن الطائفة تواجه حرب إبادة، وطالب بحماية دولية. على النقيض عمل الشيخ يوسف جربو على التهدئة، وأعلن عن توصله لاتفاق مع الحكومة في دمشق يقضي بوقف إطلاق النار وعودة مؤسسات الدولة وإنهاء المظاهر المسلحة خارج إطار القانون. أما الشيخ حمود الحناوي فلم يظهر على الساحة بسبب وضعه الصحي. هذا الانقسام في القيادة عكس حالة التشتت والارتباك في الشارع. في خضم الفوضى ألقى الرئيس السوري أحمد الشرا خطاباً تعهد فيه بمحاسبة المتورطين في الانتهاكات وحماية الدروز كجزء أساسي من نسيج الوطن. لكن على الأرض كانت الحقائق تتحدث لغة أخرى.
ناشطون وتقارير ميدانية أفادوا بأن الفصائل التي ارتكبت الانتهاكات وبعضها يضم مقاتلين أجانب هي ذاتها التي عرفت بوحشيتها في مناطق أخرى. وعلى الرغم من تعهد الحكومة بالتحقيق ومحاسبة المرتكبين وتشكيل لجنة لهذا الغرض، إلا أنه لم يتم محاسبة أحد ولا توقيف أي شخص، رغم أن الجنات معروفون بالاسم والصورة. ففي المجازر التي ارتكبت بحق العلويين سابقاً لم تتم محاسبة أحد. فمثلاً مقاتلون ظهروا في فيديوهات مصورة في الساحل السوري تباهوا بقتل العلويين، ظهروا مجدداً في السويداء متباهين هذه المرة بقتل الدروز. هذا التناقض الصارخ بين الخطاب والواقع عمق أزمة الثقة وأثار تساؤلات جدية حول نوايا الحكومة ومشروعها السياسي، مشروع يراه كثيرون على أنه يهدف إلى فرض رؤية أحادية لا تقبل التنوع الديني ولا القومية ولا السياسية في سوريا. في هذه البيئة تحولت السويداء إلى ساحة لتصفية الحسابات، وهنا يكمن التصادم الأساسي بين الأجندة الأمريكية والإسرائيلية. واشنطن، ورغم أنها لن تنسحب بالكامل على الأرجح وستحافظ على وجود رمزي في شمال شرق سوريا، إلا أنها تسعى إلى إنجاز سياسي هدفها هو تحقيق السلام بين إسرائيل وسوريا السنية الجديدة قبل تقليص دورها. تل أبيب ترى الأمر بشكل معاكس، هي لا تريد حزب الله آخر بوجه سني على حدودها. هدف إسرائيل الاستراتيجي هو سوريا مفككة إلى دولات طائفية ضعيفة، بل إن هناك حديثاً في الكواليس عن مشروع يعرف باسم ممر داود الذي يمتد من تل أبيب إلى العراق عبر جنوب سوريا، وحصار السويداء قد يكون أداة ضغط لتسهيل مثل هذه المشاريع. بناء على كل هذه المعطيات، يمكننا رسم 3 سيناريوهات واقعية لمستقبل سوريا. السيناريو الأول سيناريو القسرية، التقسيم الناعم، وهو الأكثر واقعية، حيث إن سوريا مقسمة بحكم الأمر الواقع. دولة مركزية ضعيفة في دمشق، جنوب تحت الوصاية الإسرائيلية، شمال كردي، وشمال غربي تحت النفوذ التركي. هذا السيناريو يتجاوز الفيدرالية ليقترب من نموذج اللبننة، حيث توجد دولة مركزية ضعيفة في دمشق، بينما تسيطر المكونات الدينية والقومية على مناطقها التاريخية، مدعومة خارجياً على الأرض. محركات هذا السيناريو الرئيسية: أولاً، عدم الاعتراف بالتنوع السياسي ومحاولة إقصاج الآخر وبناء نموذج حكم إسلامي أحادي على غرار الحكم في أفغانستان. ثانياً، سياسة الأفلات من العقاب. الحكومة تصر على استخدام نفس الفصائل المتورطة في جرائم سابقة، مما يرسخ قناعة لدى الأقليات بأن الدولة لن تحميهم أبداً. هذا يدفعهم إلى التقوقع في مناطقهم الخاصة. ثالثاً، رفض إسرائيل لوجود حزب الله سني على حدودها، يعني أنها ستمنع سيطرة الفصائل الإسلامية على الجنوب السوري، وستعمل على دعم كيان درزي محلي كمنطقة عازلة. النتيجة: سوريا مجزأة بحكم الأمر الواقع، بحكومة مركزية في دمشق لا تملك سيادة حقيقية. السيناريو الثاني، صعود البديل الوطني. هذا السيناريو الذي كان مستحيلاً أصبح الآن ممكناً. نجاح التقارب التركي الكردي قد يخلق إدارة انتقالية جديدة تحل محل حكم الشرع، لكنه يواجه تحديات هائلة. أمام هذا الفشل الذريع لحكومة الشرع في اختبار السويداء وقبلها في الساحل والحوار الوطني، منحه المجتمع الدولي وتحديداً الأمريكيون ما يشبه الوقت بدن الضائع لإنقاذ الموقف.
لكن في نفس الوقت بدأ البحث الجاد عن بدائل. وهنا يبرز اسم قوات سوريا الديمقراطية وقائدها مظلوم عبدي كخيار محتمل لقيادة المرحلة الانتقالية. لكن هذا الخيار محفوف بالتحديات. أولاً، الفيتو التركي التاريخي لأي دور قيادي كردي. ثانياً، التردد الكردي الداخلي، فالكرد لا يريدون أن يتم دفعهم إلى مواجهة مع المكون العربي والإسلامي. هم يركزون حالياً على تأمين حقوقهم المحلية كحكم ذاتي وشراكة حقيقية في إدارة سوريا المستقبلية. لكن ما يغير قواعد اللعبة الآن هو المناورة التركية. بعد أن أوقف حزب العمال الكردستاني عملياته العسكرية، بدأت أنقرة بإرسال مؤشرات واضحة على تقارب محتمل مع الكرد. أردوغان يريد سحب الورقة الكردية من يد خصومه إسرائيل. الكرد بقوتهم المنظمة والعلمانية هم جائزة استراتيجية يتصارع عليها الجميع. ولكن هذا البديل لا يكتمل دون الجنوب. سيتم أيضاً عودة أحمد العداة إلى جانب الفصائل الدرزية لإدارة الشؤون الأمنية في المرحلة الانتقالية. ويتم تحديد شخصيات وطنية من جميع الأطراف السياسية والاجتماعية للتأسيس للنظام الجديد، وهي مرحلة قد تمتد إلى 18 شهراً. هذا يفتح الباب أمام سيناريو البديل الوطني الذي كان في السابق مستبعداً تماماً. فهل يمكن لتقارب تركي كردي أن ينتج بديلاً حقيقياً لحكم الشرع؟ هذا هو السؤال الذي تبلغ قيمته ملايين الدولارات في المشهد السوري اليوم. السيناريو الثالث، الانهيار الصومالي، الفوضى الشاملة، وهو السيناريو الذي سيحدث إذا فشل السيناريوهان الآخران. الفراغ سيملأ بحرب الكل ضد الكل، وستتحول سوريا إلى إقطاعيات للميليشيات المتناحرة. محركات هذا السيناريو: أولاً، العنف المتصاعد وتضاعف عدد الضحايا يومياً في ظل حكم الشرع، وما يرافقه من فظائع يخلق ثارات ودوامات عنف لا يمكن السيطرة عليها. ثانياً، فشل كل البدائل إذا ثبت أن قسد غير قادرة أو غير راغبة في اللعب دور وطني، وإذا لم يظهر أي بديل مقبول دولياً، فإن الفراغ سيملأ حتماً بالجماعات الأكثر تطرفاً. ثالثاً، تنافس الرعاة الخارجيين، حيث إن كل قوة إقليمية ستدعم ميليشيا خاصة بها، مما يحول سوريا إلى ساحة تصفية حسابات بالوكالة. النتيجة: غياب أي شكل من أشكال الدولة المركزية وانتشار الجريمة المنظمة، مع استمرار القتال منخفض الحدة بشكل دائم. السيناريو الرابع، التدخل الدولي وفرض الوصاية، النموذج البوسني. هذا السيناريو هو الأقل احتمالاً، لكنه يظل مطروحاً. إذا وصل الوضع إلى حافة الإبادة الجماعية الشاملة. أزمة السويداء ليست النهاية، بل هي بداية الكشف عن الوجه الحقيقي للصراع، الصراع على هوية سوريا ومستقبلها. لقد أثبتت الأحداث أن الحلول العسكرية ومنهجية الإقصاء لا يمكن أن تبني دولة. واليوم لم يعد السؤال هل سيفشل نظام الشرع، بل أصبح من سيرث الفوضى التي يخلفها فشله. وهل ستنجح المناورات الجيوسياسية في إنتاج بديل حقيقي، أم أنها ستكون المسمار الأخير في نعش سوريا الموحدة؟ الإجابة على هذا السؤال تكتب الآن بدماء وآلام أهالي السويداء، وبحبر الصفقات والمشاريع التي ترسم في عواصم المنطقة والعالم.